وتظل في عيني جمالا لا يدانيه جمال، وأرى وجودك في حياتي منحة من رب كريم. فلذة المصاعب ومتعة الإجهاد ونشوة الإنجاز ونكهة المشاغبة لم أكن لأتذوقها لو لم تكن معي. ولكم أنست بك في لحظة وحشة، ولكم خففت عني حزني بكلمة مواساة وتربيتة على كتفي، ولكم تمنيتك في لحظات سعادتي إذ لم تشاركني إياها. ليس من أجل أن تسعد أنت فحسب، بل من أجل أن تكتمل سعادتي بوجودك. يقال أن المشاعر كلما كبرت صعب على البيان أن يوفي حقها من الوصف، ولكن حسب المحب من البيان أن تتداخل كلماته وتتعثر حروفه، فهي لعمري أبلغ من سبك الكلام وتنميق الجمل. صديقي، اعتبرها مناسبة تجديد محبة أو لحظة فوران مشاعر أو معان تمردت فلم تستطع قوات جسدي الخاصة أن تردعها. وتظل في عيني جمالا لا يدانيه جمال. صديقي، أحبك.